قلت لكم كتبوا لي، تحكموا لي في النهار ديالي. ال commentaire اللي جاب بزاف ديال les likes هو هذا الاخوان اللي كتشوفوا، من 30 ساندويش وتقدر تفرقوا. غنديروا هاد التجربة هادي، غادي نمشيو نشريو واحد 30 ساندويش وغادي ندوها نفرقوها. هي فيها تماره الاخوان، ولكن ماشي مشكل، على ودكم نقدروا نديروا بحال هاد المبادرات. وما عليكم غير بال like وال support، صافي. ما تجيب ما تعطيني فلوس من جيب ما حتى شي حاجه، غير تفرج وشوف وحكم. امير جينا لقيناه سالا. تحية لامين وتحية لاي دري مكافح. بغيناك تصاوب لينا تقريبا 20 ساندويش. دابا غتصاوب لي 20، فهمتي؟ سير جيب اللعيبات. والاصدقاء السيم واو واو، تقولوا حقه ما حقه، راه هو الاخوان ناعسه. انت كي داير اصاحبي؟ هادي فنون ما بقاو زارو. خلصتونا. يا خويا، انا تلاقينا مع السيمو. الله يحفظك، شي مزيان. OK، بنادم ما صدع ليا مخي، قال لي السيمو ما صافي صافي، حي. خويا ما فهمت والو، ها. راه صافي، انت راك عارف كلشي. راه عارف كل شيء، صافي. بخير. الله يحفظك. كلشي مزيان. صحيح حتى. الله كل شيء مزيان. انا جيت نضرب الطون عند امين. غنمشيو نضربوا الروطان. الروطان فين كاين؟ ها هو كاين عند واحد خونا. صافي على مولانا، ولكن راه ضرب الطون. ودابا راه خاصو يصاوب لي 20 ساندويش. ها السيمو 20. الفيديو جاي غنديروا شي راس ديال شي كينكو وغنفرقوا تاو. توزعوا. مرحبا امين، والله الا خدم معانا قسما بالله. مشى جاب طام، ها هو. الله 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 الله، هذا هو طام والو. طام. اللهم بارك، اللهم. وباقي جديد الاخوان. شحال كيدير تقريبا الطام امين؟ هذا دار 120 درهم. 120. 128. 128. 120 درهم، شي حاجة مزيانه. افتح يا سمسم، ناخذ 25. 25، اه. سير على مولانا، 25 بينوازا بينوازا الاخوان، سخون، اللهم بارك. شو الاصدقاء، والله الا كنتقداو. امينه خدام معايا 25 بينوازا. غادي نمشيو دابا نجيبوا الزيتون ونجيبوا الفرماج، بقى لينا غير الزيتون الاخوان، ناخذ زويتينات ان شاء الله باذن الله. الزيتون البلدي، اللهم بارك. احسن طريق. احسن طريق في العالم، وتحية خي طارق. شحال ناخذوا امين؟ ناخذ خويا شي 15 درهم بحال ما 15 درهم. 17. وشي بواطه ديال الفرماج، بواطه كافيه. بواطه كافيه. ياك. بواطه فيها 24 حبه. 24 حبه مزيانه. الفرماجه الاخوان كيف كتلاحظوا مزيانة. ياك، هذا شي سوبر. حاجة مزيانه. وغادي ناخذوا الزيتون، الزيتون مقطع مقطع، 15 درهم. عرفتوا الاخوان، شتيوه وخدامين، اللهم بارك. كيف كتلاحظوا الباريزيانات، ها الزيتون، ها لانشون، ها الحار، ها خيزو، ها البصله، ها الطون، ها الفرماج. امين وفي الشتوية تحية الامين. امين الله الا شديته، تحية لي، انسان مكافح. اي واحد الا بغى امين يجي لمدينة الرحمة. اللهم بارك، فرميجات داكشي يا سلام، حله جديدة معلم، تبارك الله. بالنسبة لهذا الموسيقى المسفير مزيان هذا، راه ما ياك. كتطلقش الصدانه. آه نعم. ماشي بحال هذا، نوريك باش هما يعرفوا. هذا؟ بحال هذا كتطلق الصدى، هذا لا. هذا النوع الجديد، اللهم بارك. بسم الله. هذا اول واحد، داك الشيء راه صحي الاخوان 100%. شوف هذا المباشر. الطون، شو الطون، شو الكمية، شو اللهم بارك. يعني بنادم غيذوق طعم معلم في هاد الشتا. بسم الله. بصيله، خيزو، الزيتون، كتلاحظوا نديروا لانشون وداك الشيء نقاوه وطراوه الاخوان، وكنديروا الكيتشوب، تبارك الله، يعني نص، اللهم بارك. وكيزيد ضروري من التعشيره الاول. مشى. وها هو كيدار هنايا، داك الشيء راه نقي، يعني غتعطي البنادم شي حاجة اللي نقية وعامره. قضية فرماجه. فريميجه، خيزو، الزيتون، لانشون، يا سلام، كيتشوب. اللي ناقصه حاجة وحده هي بطاطا اخوان، راه امين ما سالات ليه بطاطا، ما لقاش كيفاش يدير. راه الشاف مني وقفتي معانا في هاد لا لا، شوف ضروري في هاد اللعيبة، سير الله يحفظك. نعم، هذا الثالث. نصيصاج اخويا سفيان كامل غيجيو بحال بحال اخويا. ياك. كامل غنحاولوا. امين من الصباح هو يصوب، شو تبارك الله هنايا وبقي الله وصل تقريبا 8، ها هو تاسع. التاسع، وعلى مولانا بشوية بشوية. ان شاء الله نتمنى يدوز الامور بخير. هذاك الشيء اللي كاين امين، وهاد الطون راه ما كاينه chargé معلم. 16 واحد هنايا. 16 والله بغيت تصوب. 16 هادو غيتصاوبوا الاخوان، اللي هي 20 ياك. 16 وقول 23. 23، سير على مولانا. راح انت الاخوان راه ما بقاش عنده سميتو، ما بقاش عنده خيزو، ما بقاش عنده البصله. يعني الله يجعل البركه، 23 المجموع كاملة راه شي حاجة اللي زوينه. مرة اخرى ان شاء الله باذن الله نديروا شي تحدي يكون كبر من هذا ان شاء الله باذن الله. اصدقاء راه تنفض طام. طور. الله ما شاء الله تبارك الرحمن، وباقي لينا هاد الطون هذا. نديرو في هاد الخبيزه. غيربح ربح هذا. الخبيزه ديالو المكسب. وغيربح شي الزيمو كي داير، قال لي يربحها. شوف يربحها شي واحد، تبارك عليك هاو. يلا كلينا كروفيط وكالامار. حنا واحد نص مليح. بالصحة والراحة خويا، خلي هذا غير شي واحد. شي واحد. هذا مكتاب شي واحد ياخذها. انا وياك نبنوا به شوي. راه قاطع، الله يلا قاطع. شوف اللهم بارك، راه الطرف قداش. رزق رزق رزق، شو ارزاق. شوف رزقه، لاحظوا هذه شاطت، هذه مهوره تبارك الله ما شاء الله. كيف كتلاحظوا راه سالا وكل شيء، ها الطون تا هو سالا، كل شيء سالا. اللهم بارك. ولكن راه خبزه. غتكتبها لشي بويا. هذه تكتب شي بويا. يكون مريح ما حاس ما دا انت تقول لي ها. بسم الله، ها ما غنديرهم في ساشيات كبار هنايا الاخوان كيف كتلاحظوا، وعليك مولانا امين. سير الله يرحم لك الوالدين. مرحبا. والله يكثر من مثالك. والله ما كاين الموت. كاع دوك تتلقى شو جدة تاجي دير على لاجر تتلقى ديك الساعة. لا ديروا فيا. وتتلق ليا من تاجينا جديها الخوت. لا لا، السيمو ما يديرها الصراحة، ها هما مخالفين. والله الله يلحق الوالدين. وانت واش انت مريض ولا مالك؟ وشوف التحدي هذا راه داروه هما اللي داروه الناس المتابعين. هما اللي داروه. ها انت تبارك الله صافي. هي المرة الجاية كاينه شي تعشيره. المرة الجاية كاينه شي حاجة كبر من هذه. شنو هي؟ خاص غير الفيديو يوصل ل 100,000 like. ياك. ها انتم. يتفرقع الفيديو. يتفرقع الفيديو، نديرو كينكو. وفرقعوا الفيديو الخوت، فرقعوا. راس ديال كينكو. عرفتي الا فرقعتوا الفيديو والله تنجي لي حتى للدار قش علي نقول لي والو، داك الوعد اللي وعدتي الناس غديروا دابا. صافي على مولانا، وكتبوا شي تحدي اخر في les commentaires، وال commentaire اللي جاب بزاف ديال الجيمات هو ثاني اللي غادي نطبقوه. commentaire اللي غادي يديروا لك هو غادي ولا سكتنا، خليهم هما. غتوكل 70 كلب. مالهم؟ لا والله العظيم. ومرحبا فيك، المشكل. كل كلب غتشري ليه. امين، شحال شوف. هنايا؟ نص ديال الدجاجه. شحال عندي امين هنا؟ صافي ماشي مشكل. شحال عندي هنا؟ لا لا لا، تخلص. شحال عندي هنا؟ لا ما نتخلص والله. والله تا غتخلص. والله تتخلص. والله تتخلص. الخوت كنخلصوا. صافي نديرو مثلا، نديرو حنا غير خمسه. سلا دابا امين. لا طون خديتي حتى طون. تعاوننا معاه. دوا. تعاوننا مع ولا. بعضياتنا وصافي. ها هي. تعاوننا مع بعضياتنا 200 درهم. وصافي. والله وصافي. تتشد. تاخذ. والله صافي شد لي. جاك شي زير. قول. شدو، قول بسم الله. ايوا عطاك شي حاجه، قول بسم الله. امين، المرحلة الاخرى راه ما غنبينوش لكم داك الشيء كامل الاخوان ب les détails، غادي نقضيو الغرض في الستره. سيمو يلا معنا، فين عشيري؟ في خير. لا شاطت شي حاجة ناكلوها، لا شاطت شي حاجة ناكلوها. والو ماشي والو. دابا الاصدقاء راه صيفط السيمو، راه عند واحد الصديق غادي يمشي يحط ليه. وما درا خاي السيمو. وقت اللي راه فيه الطون قال لك يضرب الكباب، قال لك. هو واحد، هو واحد، هو دابا غياخذ. الله يسهل عليه ويسهل على كاع امه محمد. ها ها صافي مزيان. زيد شي واحد، زيد شي واحد، زيد ضرب واحد اخر ثاني. ها راه زيد. كل الماكينة خدامه، قول لي. الماكينة ماكينة طحن. سير الله يسهل عليك. صحة والراحة. الله يسهل عليك. صحة وراحة. غنشوفوا ثاني شي واحد، هذا جوج، الله يجعل البركه. غادي نزيدو والله تاني. شاطت شي لعيبة راه غندول. وعزي فين ما بغيتي ديها ديها. ها كنضحكوا. المهم هما السيمو راه كيضحك الاخوان. ان شاء الله باذن الله غادي ندورو نفرقوا كاملين، ونتمناو نلقاو شي تحدي ثاني كبير تبارك الله. ان شاء الله. ووصلوا الفيديو غير ل 50,000 like. هادشي ها الدراري، ها هما الدراري تا هما جاو. ها حل حل، ها باقي شي ميك اخرى ولا باقي؟ باقا ميكا اخرى. عطي الدراري، عطي الدراري ديال المدرسة كاملين. ها بشوية الدراري، ها شوف شوف، ها شوف، ها بشوية غتاخذوا الدراري هاكا. صافي سير. لا لا، خديتي الثاني. اللي خدا يتوب، اللي خدا صافي الدراري. راه واحد، راه واحد. راه واحد، عطية. جوج. عطية. راه جوج. عطية جوج. شوف شوف عاد شنو دير. دراري. اللهم في الدراري الصغار ديال المدرسه. سير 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 سير. يلا سير. باقي شي واحد تما. راه سيد واحد. صافي حيد. هانينا الدراري، هاني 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 الدراري، بصحة وراحه. والله يرحمنا الاخوان، راه بدات كتصب في الشيوه. والله الا واحد الاحساس زوين صراحه. الله يرحمنا والله يعطيها لينا على قد نفع. دراري بانوا لينا واحد السيطه خدامين، الله يسهل عليهم، دراري مكافحين. غادي نعطيهم الاخوان هادشي كامل. علاش؟ حيت كيجمعوا لينا الزبل وفي الشتاء. تحية لهم من هذا المنبر. نعطيه كل شيء، تغدى كاملين. يلا السيمو، يلا دور وزيد زيد. هذاك راه عطاهم الاخوان، الله يسهل عليهم في هذا النهار، خدامين في الشتاء. والله الا شتيوه تبارك الله ديال الخير. الله يرحمنا. اهم حاجة هما هاد الناس، بنادم يتفكرهم صراحه، واخا غير بالقليل. هادشي راه قليل الاخوان. ونشوفوا المبادرات ديالكم ونشوفوا الصبيعات ديالكم. الا وصلوا لهذا الفيديو راه ان شاء الله باذن الله، قسما بالله نوريكم الارباح ديال هذا الفيديو ونزيد من جيبي ونعطيو. نوريكم الارباح ديال هذا الفيديو. كاين الناس غيقول لك غتربح، غنوريكم الارباح ونزيد من جيبي. داك اللي كيجمع الزبل راه. فين هو؟ كتابش لي، سير عند الاخر، راه هو. ما كتابش لي، ما ديالي مقسم لك الله ولد عمي. واش الا ما كان الشخص يعاون بالقليل راه عمرو يعطي من الكثير. بنادم القليل يعطي منه. ها هو. يلا. يلا هو بسرعه، ما بقى لينا والو، ما بقى لينا والو. الله يسهل عليهم في هذا النهار، يا ربي تسهل عليهم. الله الا السيمو، السيمو خدم معايا صراحة صاحبي، وقت الشدة كتلقى الصاحب. ها الله يسهل على خي السيمو تا هو. يلا. ها. هات الخبيزه. قاتل الخبيزه. ضربوها. هذيك ديالك ولد عمي. لا ماشي ديالي. ها. هذه خبيزه غنقسموها حنا بربعه. بربعه باش الناس تعرف ان الماكلة راه صحيه. كبير الكرش. تفرق عليه. هذه غنقسموها بربعه. اييه. باش يجعل لنا البركة الله في هذه الخبيزه ويسخرنا الله في هذا الشيء اللي كنديرو. صافي تبارك الله عليك. هادشي اللي كاين. يلا قسم قسم هذيك الخبيزه هنا، والله نقسموها هنا. وانا ما مفاكش ناكلوه هنا مع الناس حنا. صافي. قلت لي الطوموبيل نعلبوا اللي غيمشي كاع. صافي. وانت وانا قبيلك كنت باغي. مكتباني الصقع. انت شو الخبزة كي دايرة؟ واجي تشوف، اجي قرب قرب. تبارك الله مشرشت. من الكاميرا خصك تاخذ اكثر منها. لا لا، مول الكاميرا هو الاول وغيبان معانا مول الكاميرا. ها هو. بسم الله. هاكا جناح. جناح. بارك الله. سيره جناح خويا. وشكرا للدراري، شكرا ليهم وقفوا معنا في هذا الشيء. ما كاش فيه. وهذه سيمو، بسم الله. وسير تا سيمو شاط لك. سير سير. ولا صاحبي انت غتشد الكبيرة، والله تتشد الكبيرة. واه تجي بزاف تشد الكبيرة وتعشد. تعال. تشد والله تتشد، تضربتي تماره. ودابا شنقول لهم السيمو؟ غنقول لهم تهلاو ليا في راسكم وحاولوا هذا الفيديو ما كرهتكمش طلعوا من عندي، انا بغيتكم تطلعوا. تحياتي، حيد الله يدير الخير.